خويا شسوي؟ ما تقلي شسوي؟ شبيد انا؟ ما تقلي حتى راتب ما مستلم صار لي 3 اشهر، لعبت روحي وطقيت، ولا الادارة تصرف ولا اللاعب بيه خير. ذهبات المرة كضيتهن وبعتهن على مود اجيب لي لاعب بيه خير ويسوي لنا شيء، وجبنا جوندوجان راسه تقول محراث، كل شيء ما سوى. هاي بس الذهبات والمرة يوميا تنقع عليه يشتري لي ما يشتري لي. شنو شبيد انا؟ شو اسوي؟ حاط له بالدفاع عراق وراسه تقول فريزر، ما بيدي شي اخوي انا. لو بالدي تعال لي هذا جايبه الي، شنو جايب لي دراجة بطحاني بس يركض كل شيء ماكو، لا يسوي لي شيء، لا عرضية، عرضياته كلهن برا. جا غير انا اريد لي لاعب يعرض، غير لاعب يسوي لي شيء. ليفاندوسكي اخويا تعال لي كان يهدف من السماوه، هسه بحلق الجول طقه بالعارضه، شنو ما شايف عارضات انت؟ هم لعبه رواحتنا اخويا وملينا احنا بعد وكبرني، وانا ريالي جت ترى من السد قبل لهنا، لا طوني الواعي بيه خير ولا هاي، كله وينه وينه النص عندنا يلعب صقله، يطيب بيدري ينصاب جافي، شو اسمه يطيب جافي ينصاب بيدري، يطيبون اثنين ينصاب ديونج. شنو ما تقول لي تضحكون عليه تلعبون غميضان انتم؟ احنا ما تقول اخوي احنا هم ما ادري شنو، ما ادري انا مسوين تعال إيه، انا اقول مسوينه لان ما معقولة الفريق كان كله، ولا احنا العام هم صفري بس واخي اشوى، مو مثل السنة، السنة كلش تعبانين. يلا الحمد لله والشكر، وما ادري نشوف الله كريم. هي بقت بس دوري الابطال ونابوي نابولوي وسامين شي كض هذا، ما تقول لي اخوي هذا احنا هذول الصخلان ويليامز واخوه دقونا دق، تقول يطلبونا ثار، النبو اسامين يكضه وكفارة، ومن هناك عندك فارس عوض يسوي لهم ماهس، وبعد ما ادري اخوي هي كانها راحت اللاص، الريال شارد هو وجيرونا بكيتور، ما ادري انا اجيب لي سم الفار وسم روح واموت، ما لعبه روح بعد شو اسوي؟ حاير بذهبات المرانه ترى، لا عبالكم عضيج على الفريق.